هلو هلو يا حلوين، وشلونكم وش اخباركم؟ وان شاء الله زينين. هذا المكياج سويت لكم اياه اليوم، اذا حابينه وحابين تشوفون الطريقة مالته وشلون سويته، يلا نبلش سوا. طبعا انا اختاريت التصويت مالتكم، راح اسوي المكياج بصوتي ويا موسيقى خفيفة، ويلا نبلش. اخذت هذا اللون الانتقالي وبلشت بيه بحركات دائرية، فرشة دمج تكون كبيرة، وبروحة ورجعة مثل ما تشوفون بهالطريقة هاي. ما سحبت اللون اللي برا لأنه ما أريد العين تكون كلش مسحوبة، أريدها تكون هيك شوي سحبتها خفيفة. وبعدها، العفو، أخذت هذا اللون وبلشت بفرشة أصغر دمجته على الأطراف هم مثل ما تشوفون، بس ما رجعت على بداية العين لأنه ما أريد اللون يتركز على بداية العين، أريده بس على السحبة. بعدها أخذت لون أسود وبفرشة مشطوبة وسويتها كأنه دا أرسم ايلاينر، وبعدها أخذت هذا اللون ودمجت وياه شوية أسود، دمجتهم سوا وبلشت أخليهم على هالكسرة بهالطريقة هاي. بعدها أخذت هذا ال glitter يكون لونه سماوي، خليته كأساس بدال ال concealer، وبعد ثبته ب glitter لونه فضي. طبعا الألوان اللي فوق العين خليتها جوا العين، ورسمت الايلاينر بهالطريقة هاي. أخذت فرشة بها لون أسود ودمجت الايلاينر. وهذا المكياج إن شاء الله حبيتوه وعجبكم، كتبوا لي رأيكم بالتعليقات، وحفظوه وطبقوه وشاركوه ويا خواتكم وصديقاتكم. وبس شو نقول لكم، شكرا للمتابعة.